Oui البنات، السلام عليكم البنات. ولا يحلو الكلام إلا بالصلاة والسلام على خير الأنام. البنات اليوم رانا عند نسيبة، عند أختي أنيسة اللي نقول لها يعطيكم الصحة، دارت la fête الحفلة البنات بنتي وتلاقينا كل ما شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا نوري لكم la décoration. C'est pas pour زعما نهضروا نوري لكم الكاطو، بصح بس نشوفوا بين entre la famille et entre nous. ما شاء الله البنات، ما شاء الله البنات. Regardez, regardez la décoration، الله يبارك ما شاء الله. الكاطو الله يبارك ما شاء الله. البنات البنات البنات، دعوا معنا ان شاء الله ربي يوفق كل بنيه وكل اخت ان شاء الله. Voilà، ما بقى لي الا نقول لكم بالسلام عليكم ونقول نسيبه كتر خيرك والانسه كتر خيرك. Voilà البنات، ديروا كيما حنايا وتعاندوا وتهادوا. النبي عليه الصلاة والسلام يقول لك تهادوا وتحابوا، هذه هي الهدية. Voilà البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونسلم على ناس شرشال وناس البليده وناس Alger tous. السلام عليكم البنات.